الشخير يعتبر مشكلة صحية أكيد مزعجة وتتعدى إزعاجها إلى الطرف الآخر، كما أن المعلومات حولها متضاربة ما بين أن البعض يراه شيء طبيعي والبعض الآخر يحذر منه كونه من علامات الإصابة بأمراض أخرى خطيرة. هنتكلم عن هذا الموضوع بتفاصيل. يسعدنا أن نرحب معكم مشاهدينا بضيفنا في الاستوديو دكتور يوسف الجذلاني، استشاري جراحة الأنف والأذن والحنجرة. أهلا وسهلا بك دكتور يوسف. أهلا ومرحبا فيكم، حياكم الله وشاكر لكم كريم استضافتكم. أتمنى إن شاء الله أن نفيد السادة المشاهدين بهذا الموضوع إن شاء الله. موضوع مهم يعني، والكثير صراحة بيعانوا منه خصوصا المتزوجين يعني، فيمكن كثير ناس يحسبوا أن الشخير هذا حاجة طبيعية وعادية إني أشخر، ولكن أكيد هناك أسباب أخرى. لكن بداية لو تكلمنا ما المقصود بالتعريف العلمي أو الطبي للشخير؟ أولا الشخير طبعا هو عبارة عن صوت غير طبيعي يخرج من منطقة الحلق أو والبلعوم، وهذا عادة يكون يخرج وقت النوم. هذا هو الصوت يعني بكل بساطة، يعني كتعريف عام. طب هل هو مرض أو عرض لمرض؟ هو قد يكون مرض بحد ذاته وقد يكون عرض لمرض خطير، اللي هو هذا المرض الخطير اللي قد يكون انقطاع النفس النومي. أيوة. الانسدادي، وهذا لازم نعرف هذه الكلمة لأننا بنتكلم فيها كثير، لأنها مرتبطة ارتباط وثيق بالشخير. قلت من الحلق أو البلعوم؟ من الحلق أو البلعوم. أنا طول عمري أعتقد أن الشخير من الأنف. قد يكون من الأنف، لكن الأنف هو أقل المناطق أهمية في مسألة الشخير. موضوع أعمق من كذا. كيف أعرف طيب أنه مثلا زوجي الآن قاعد يشخر من أنفه ولا من حلقومه؟ أيوة، هذا مو أنت اللي تقررين، هذا لما يروح للطبيب هو يقرر بطرق معينة يعرف كيف المشكلة هذه. في قد تكون أكثر من طريقة بنتكلم عنها إن شاء الله بإذن الله في تفاصيل التشخيص، لأنه ضروري جدا نعرف وين منطقة الشخير بحد ذاتها. طيب الآن هل يعني أنت الآن يعني أجبت، بس أنا حابة أكد عليها. الشخير لازم يتعالج، لأن في ناس تقول لك خلاص إحنا متعايشين. أنا تيجي الزوجة يمكن تكون، أو حتى الزوج يعني الطرف الآخر المتضرر من الشخير يقول خلاص إحنا متعايشين، هو يروح بينام في الصالة وأمورنا طيبة. هل هتنتهي بهذا الحل ولا لابد من زيارة الطبيب؟ ضروري جدا، ضروري جدا معالجة الشخير والبحث عن أسباب الشخير والمشاكل المترتبة على الشخير أيضا. في البداية بتكلم عن أسباب الشخير، ليش وين يصير بالضبط. يعني احنا عادة لما يكون الواحد يدخل في مرحلة النوم يدخل في مراحل نوم معينة، يبدأ مرحلة النوم الخفيف، بعدين المتوسط، بعدين العميق، بعدين المرحلة الرابعة، هذه يمكن كثير من الناس ما يعرفون عنها، اللي هي مرحلة حركة العين السريعة، إن العين تتحرك. نشوفها عند المواليد أكثر شيء، وحتى عند الكبار هي موجودة. يكون نايم مع حركة العين تتحرك، لو رفعنا العين يبدأ يشوف العين تتحرك يمين ويسار. وهذه مرحلة ارتخاء تقريبا جميع العضلات في الجسم، ويبدأ الدماغ يشتغل بشكل كبير. في هذه المرحلة هي أكثر مرحلة يصير فيها الشخير، يصير فيها انقطاعات النوم، ولحظتها هذه يبدأ يصير عندنا الارتخاء في الحنجرة، في مناطق العضلات اللي في الحنجرة. يقل الأكسجين عند الشخص، مجرد ما يقل الأكسجين يبدأ يوعى. يبدأ يوعى من النوم، مو بشرط أنه يوعى يصحى من النوم، أحيانا يصير فيه يتحرك أو يتقلب، أو أحيانا حتى يصير مع انقطاع مفاجئ، أو أحيانا يصحى بخنقة مفاجئة توصل هالمرحلة هذه. وهذه معناتها أنها تمنعه من النوم السليم، من النوم الصحي للشخص هذا. وهذه كلها في مناطق معينة في الحنجرة، تبدأ من لسان المزمار، تبدأ من قاع اللسان، تبدأ من الحنجرة ككل، تبدأ من اللهات، أيضا سقف الحلق، وتوصل حتى للأنف كذلك يساهم فيه. الصوت ليه دلالة؟ صوت الشخير اللي هو أنا ما أبغى أسوي أصوات يعني، إيه؟ بس في صوت، في نغمة، في صوت، في شخير، في صوت، في كتمة. هل هذا لها دلالات ما؟ لا، ما لها دلالات يعني محددة تحديدا، إلا إذا كان نوعية الصوت مختلفة. يعني قد يكون في صرير يكون من الحنجرة، صرير يكون من الحنجرة، هذا يكون من الحبال الصوتية أو من تحت الحبال الصوتية، وهذا أمر آخر ما له علاقة في الشخير. في عندنا أيضا زي الصفير اللي يجي من أسفل الجهاز التنفسي، مثل اللي يصير عند مرضى الربو، هذا أيضا اسمه الصفير، ما له علاقة فيها. لكن الشخير هو اللي يكون فوق منطقة البلعوم الأنفي والفمي والحلق بشكل عام يعني. طب هل هناك أي علاقة ما بين الشخير أو إصابة مثلا بالنوبات القلبية؟ الشخير طبعا
لازم نعرف أن في البداية هل هو مرتبط بانقطاع النفس النومي الانسدادي أو لا. إذا كان وصل لمرحلة انقطاع النفس النومي الانسدادي نعم. هل أفهم من كلامك دكتور أنه العملية تراكمية؟ يعني لو كان شخير مثلا ناتج عن لحمية أو ناتج عن أي مشاكل في الأنف أو في البلعوم، ممكن إذا أهملته يصل إلى الشخير التنفس الانسدادي؟ قد يكون هو علامة لعلامات انسداد انقطاع النفس النومي الانسدادي. كيف نعرف هذا الشيء؟ نعرفها بدراسة النوم. بحاجة تعمل معمل في المستشفى أو حتى أحيانا أجهزة تعطى للمريض، يعطونها أجهزة معينة على الجسم، على حركة النفس، يشوفون إلى أي مدى ينقطع عنده النفس. إذا كانت الانقطاعات أكثر من 5 انقطاعات في الساعة هذا يصير عنده انقطاع نفس نومي انسدادي. إذا كان عنده أعراض التشخيص لا يجيكم على المستشفى وينام، يجي على المستشفى وينام يحطون عليه أجهزة. نعم نحط عليه الأجهزة ويقرر إذا كان مجرد شخير أو كان معاه انقطاع نفس نومي انسدادي هذا المريض. طبعا في درجات معينة منها، كل ما زادت الدرجة كل ما زادت المضاعفات المحتملة. طبعا أتكلم عن المضاعفات بما أنك جبتي مرض مشاكل القلب، في مضاعفات أكثر من كذا. يعني أحد أكثر المضاعفات المعروفة عند الناس اللي يصير عندهم انقطاع في النفس النومي الانسدادي اللي حوادث السيارات أو الأجهزة الثقيلة. يكون عندهم 2.5 ضعف الناس العادية في مسائل الحوادث. يكون عندهم الموت المفاجئ في المساء 6 أضعاف الناس اللي ما عندهم انقطاع نفس نومي انسدادي. الإصابة بالفشل القلبي أو فشل عضلة القلب أعلى بكثير من الناس اللي ما عندهم انقطاع في النفس النومي الانسدادي. فكل هذه إذا كان عندنا شخير فمعناته أنه لازم ننتبه للمشكلة ونعتبرها مشكلة حقيقية. كثير من الناس يجونا حوادث بسبب أنه نام في النهار وهو ما اكتفى في النوم من الليل، ينعس، صاروا حادث، صارت مصايب لا سمح الله بسببها. بالفعل يأثر على حياة الإنسان بشكل عام، يعني حتى أداء وعمل وكل شيء يتأثر لأنه شخص لا يستطيع النوم بشكل كافي أو بشكل مريح خلينا نقول. صحيح. طب العلاج يا دكتور، هل هناك علاج؟ لأنه في كثير ناس تهمل الموضوع ده، وزي ما ذكرت هذا الموضوع خطير أو قد يكون خطير، فبالضروري أنه هناك علاج لهذه الحالات. قبل نبدأ العلاج لازم نعرف وش اللي ممكن يسوي لنا أو يسيء للموضوع هذا أو يزيد الموضوع. رقم 1 و2 و3 السمنة، زيادة الوزن طبعا. بعد كذا الناس اللي يكون عندهم تاريخ عائلي في نفس المشكلة هذه، في مشكلة الشخير وانقطاع النفس النومي. التدخين إذا كبر في العمر كل ما ارتخت مشاكل، كل ما ارتخت أنسجة الحنجرة صارت أكثر رخاوة. بالتالي أنه لازم الأشياء هذه اللي تسببها أن نقللها أو نمنعها. فبالتالي إذا كان المريض من كتلة الجسم أكثر من 25 اللي هي الكتلة الطبيعية عند أي إنسان 25، لازم ينقص الكتلة. كل ما زادت كتلة الجسم كل ما كانت المشكلة أكبر. أحيانا نقوم بتحويل المريض حتى لجراحات السمنة عشان تساعد في حل المشكلة. قد تكون جراحات السمنة أو حتى إخفاض الوزن بالطرق التقليدية بالتمارين والتغذية هو أفضل طبعا طريقة، قد تكون حل كافي لهذه المشكلة. يعني ما نحتاج أي إجراء آخر من غير إجراءات. طب دكتور هاخذك إلى فئة أخرى، الأطفال اللي نسمعها بين المواليد وما بين حتى في الطفولة المبكرة. هل الشخير يدل على مشكلة معينة أيضا مرتبطة بالنفس، أو قد تكون هناك مشاكل في الأنف أو موضوع اللحمية اللي دائما يرجعون له؟ طبعا هذه مشكلة مختلفة تقريبا تماما عند الأطفال. يعني أكثر سبب يسوي مشاكل الشخير وفتحة الفم أثناء الليل وانقطاعات النفس أثناء الليل عند الأطفال هي مشكلتين رئيسيتين: تضخم اللحمية واللوزتين. صح. وهذه وعادة لما يجينا طفل عنده شخير وعنده فتحة فم دائما نبدأ بعلاج طبي للطفل هذا، بخاخات، عبارة عن بخاخات للأنف. أحيانا قد نعطيهم شراب أو حبوب معينة قد تساعد في بعض الأطفال. بعد كذا إذا ما نجح على طول نروح لإزالة اللوزتين واللحمية كإجراء جراحي، وهو أسهل إجراء وأكثر إجراء نفعا وفائدته كبيرة في هالحالات وسريع هذه. أو جذري خلينا نقول فعال تقريبا. يعني في 70 إلى 80% من الأطفال يكون فعال وجذري. في حالات طبعا استثنائية إذا كان عندهم متلازمات أو عندهم مشاكل في الفك أو من هالقبيل قد نذهب إلى دراسة النوم بالدرجة الأولى. يعني موضوع الشخير مهم. يمكن كمان في الشخير اللي يجي بشكل عارض، بعض السيدات في الحمل بيصير عندهم موضوع الشخير لأسباب عاد كثير يعني. صحيح. طبعا بالمناسبة يمكن في السعودية في دراسة عملت على نسبة الشخير اللي موجودة عندنا، تقريبا 40% من الناس عندهم تاريخ بالشخير. 40% من الناس اللي موجودة في البحث هذا. تقريبا 20% من الناس يكون عندهم شخير
دائم أو شبه دائم اللي نسميه احنا اعتيادي، يكون أكثر من 3 أيام في الأسبوع. البقية يكون أقل. تقريبا الرجال ضعف عدد النساء في مسألة الشخير. انقطاع النفس النومي الانسدادي يوصل لحد 4%، يعني تقريبا 1 من كل 20 أو 1 من كل 25، وهي نسبة كبيرة ترى، ما هي نسبة قليلة. طب أنا بسألك دكتور، الآن شفنا مع التسويق الإلكتروني والسوشيال ميديا يطلع كثير يروجوا لبعض الأجهزة اللي تساعد على إيقاف الشخير أو التقليل من الشخير، هل هي فعالة؟ في الغالب اللي موجودة لا. في بعض الأجهزة اللي تكون تصرف من بالذات زملائنا في جراحة الوجه والفكين وجراحة وطب الأسنان، قد تكون تساعد في بعض الأحيان لبعض الحالات. طبعا جزء جدا مهم في التشخيص أن نسوي منظار أثناء النوم، أثناء حث النوم في العمليات، عشان نعرف وين مكان المشكلة. هل هي من الأنف؟ هل هي من سقف الحلق؟ هل هي من قاع اللسان؟ هل هي أصلا حتى من تقدم الفك أو رجوع الفك؟ بناء على هذه المشكلة نحدد العلاج. قد يكون أحد العلاجات نحولهم على زملاء لنا في طب الأسنان أو جراحة الوجه والفكين عشان يعطوا بعض الأجهزة ممكن تساعد. لكن الأجهزة البسيطة هذه اللي موجودة في الصيدليات وفي الأسواق هذه هي عبارة عن إيش الأجهزة هذه يا دكتور؟ الأجهزة قد تكون في عندنا ارتخاء في سقف الحلق، قد يساعد على إرفاع سقف الحلق. مشكلتها أنها مريحة كثير للمرضى. لذلك كيف هينام فيها أصلا؟ أي في طبعا أهم علاج إن لما نكتشف الشخص عنده مشكلة في مسألة الانقطاع نعطيهم شيء جهاز اسمه السباب، يصرفونه زملائنا في طب اضطرابات النوم. هو السباب عبارة عن هواء يضرب ويضغط على أنسجة الفم بحيث أنه يتوسع فما يكون عنده الانقطاعات هذه. إذا فشل في هذه المشكلة نروح نعدل الجراحات، والجراحات بناء على المنظار اللي تكلمنا عنه على حسب المستوى اللي موجود. والله الموضوع طلع خطير يعني وما هو سهل، يعني يمكن كثير ناس ياخذوه بسخرية أو تريقة وعادي متعايشين معاه، ولكن ممكن يقود لأسباب. يجيك البعض يقول لك لا تكبر الموضوع. بالضبط، لا تكبر الموضوع. هو كبير أصلا، هذا دائما يسمونه elephant in the room بالإنجليزي، اللي هو يعني مشكلة كل الناس يبغون يغضون النظر عنها، يهملونها، ما هم مستوعبينها مشكلة حقيقية. طب هل هناك بالفعل حل جذري ونهائي لإنهاء هذا الموضوع؟ إذا مشى المريض بالطرق هذه بالتسلسل، راح سوى دراسة نوم، خفض من وزنه، سوى السباب دائما ترى حل ممتاز جدا. بس مشكلة الناس كثير ما يحب ينام وهو في شيء في وجهه. الجراحات الآن بالطرق الحديثة غير عن الطرق التقليدية اللي يروح على طول نشيل جزء من سقف الحلق، هذه كلها صارت تساعد. الجراحات القديمة نوعا ما كانت فعالة. الآن لازم أن نحدد المكان بالمنظار قبل. دكتور يوسف، كان يعني حديث صراحة بالنسبة لي صادم نوعا ما. يعني ما توقعت أن موضوع الشخير قد يكون أزمة حقيقية. أتمنى أن كل المشاهدين يكونوا فعلا استوعبوا هذه الفكرة. شكرا جزيلا لوجودك معنا. الله يحفظكم وشاكر لكم على استضافتكم. الله يعطيكم الصحة والعافية جميعا. شكرا. مشاهدينا أكيد مكملين معاكم ولكن بعد الفاصل. بعد الفاصل، المدربة المعتمدة من الاتحاد السعودي لكرة القدم النسائية تروي لنا قصة النجاح.